عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير. توحشتكم بزاف، واخا راني درت غير live البارح اللي ما كانش معايا توحشتو بزاف. اليوم شفتكم معايا دايرين خريجة انا وجاراتي كيف العادة والوليدات، خرجناهم واحد البلاصة كيقولوا لها base de loisirs، تيكونوا فيها بزاف ديال الالعاب الكبار والصغار. صراحة منظر جميل بزاف. حتى هاد الطريق اللي غاديين فيها شوية تعطلنا، بغينا نكونوا مع 10 ديال الصباح باش نبداو، حيت مع الحجر الصحي يعني 4 خصنا نكونوا في الدار. بالحق تعطلنا شويه. ها ما كلشي من مورايا جاي، جارتي عزه بنتي توبه. احنا كنا غاديين. قولي سلام. سلام. المهم غادي ندير لكم معنا دويره اليوم ان شاء الله. جارتي الاخرى جاية في الطريق، اخرى راه تابعه غادا قدامنا، والاخرينات مازال ما اليوم ما كتبش يجيو معنا، ان شاء الله المرة الجاية. صراحة منظر زوين بزاف اليوم، واخا شوية البرد ولكن الجو زوين. غنخليكم تشوفوا معنا اللعاب وتسراو معنا اليوم ان شاء الله. واللي بغى يجي لهنا، الناس اللي ساكنة هنا في باري ولا في النواحي ديالها، غنخلي لكم العنوان ونخلي لكم المعلومات ان شاء الله في صندوق الوصف. احلام. Oui maman. Il y a des cailloux là-dedans. احنا يلا لقينا دابا البلاصة فين وصلنا. صراحة شوية كانت بعيدة، عيينا، فشلت مسكينه. دابا واقفين كنتسناو باش ناكلو، ندوزو ناكلو بعدا هو الاول عاد باش غادي نمشيو لعبو. الصراحة الدراري مزروبين باغيين يلعبوا بالزربه، دايرين هادشي هنايا، الدراري متشوقين باش يلعبوا، هما جالسين كياكلوا. ان شاء الله ندوزو نهار زوين بزاف ونشاركو معاكم ان شاء الله، حتى اللي بغى يجي يكون عارف. Oui, mais ma mère, elle m'a dit de laisser une petite place. ما يغوتوش ما يخلعوهم. تقوى تقوى. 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 تقوى ما خافش تبارك ما الله. تخافش ما تخافش، خليها بنتي. والله ما انا بناتي كنبداو داك اجي نمشيو ليها باش Thomas, regarde, Thomas, Thomas. Allez, on avance. Taqwa. Non, je suis là. Encore, encore. Tu vas faire le tour. Allez احلام. Allez. Sana. Oh, un petit coucou. Maïssa Leila. المسالة اليوم غادي ندخلو بحالنا، كنتسناو نوبنا غير ناخدو شوية ال goûter. الدراري بغاو لينا les glaces، بغاو لينا la barbe à papa. سنة بغات la crêpe. وسنة بغات la crêpe. وندخلو بحالنا صافي عينا. واصلا مع 18 كاين ال confinement، يعني الحجر الصحي تيوقفونا مع 18، وهكاك راه حنا تعطلنا مع 6 قريبه. دابا خاصنا نكونو دخلنا بحالنا للدار. يلا شنو نقولوا لهم؟ عملنا جو باهي هايل احنا والصغار وسيفات ال vacances. وان شاء الله انتم ونحن ça va لاباس بخير والحمد لله. ان شاء الله تكونوا انتم زاد بخير ونعمه يا ربي. وبسلام عليكم، نهاركم مبروك. نهاركم زين.